أنا عمر. عادة ولا مرة كنت أعمل casting قبل التصوير، بس هالمرة القصة شوي غير، لأن عم بحكي عن الموت. وليد، أنا بروس. يعني يمكن ما أنا مرة بحياتي، بس شو بدك تعمل؟ Vivre à Beyrouth est un challenge. Il y a un duel avec la mort. ارقص، ففي كل شارع من مدينتنا وجوه وأجساد. أول شي أنا بحبك.